السلام عليكم طلاب محاضرة Digital Communication Systems. معكم دكتور ياسر زاهدي. في هذه المحاضرة إن شاء الله راح نتكلم بالبارت 8 ونكمل على موضوع Bandpass Modulation and Demodulation. راح نتكلم على Baseband Modulation، ودخلنا المحاضرة السابقة على بداية من Bandpass Modulation، ونعرف أن Bandpass Modulation يتم عندما نريد احنا نرسل الإشارة في high frequency عموما، وخاصة بالوايرلس channels. طبعا في هاي الحالة راح نحتاج أن نقوم بعمل modulation مع carrier wave، مثل ما لاحظنا المحاضرة السابقة أن عندنا carrier wave اللي تكون sinusoid، وممكن أن نقوم بتغيير 3 parameters أو معاملات بهاي carrier waves على مود نقوم بعملية modulation technique، either the amplitude, the frequency or the phase. راح نكمل اليوم وناخذ هذه الأنواع الموجودة بالباندباس modulation. خلينا نبدي مع ما يسمى بالphase shift keying، ال PSK. In PSK, the phase of the signal varies according to the data. مثل ما نعرف احنا عندنا بيانات ونريد نرسلها كأساس حتى قبل لا تكون baseband waveform كبيانات مجردة بالdigital communications. احنا عندنا البيانات هي 1 or 0، نسوي لها baseband modulation تصير low frequency waves تمثل wave تمثل ال1 و wave تمثل ال0، لكن low frequency تردد قليل جدا. بعدها راح نجي نريد نسوي الباند باس modulation، فأحد الطرق من عندها هو الفيز شيفت كينج، أنه راح نقوم بعمل السيجنال أو الكارير ويف نغير بالفيز مالتها حسب البيانات. فيز معين للإشارة يمثل فد بيانات معينة، مثلا يمثل 1، وفيز آخر يمثل 0. The general analytical expression، خلينا نشوف التعبير الرياضي أو المعادلة الرياضية الخاصة بال PSK waveform اللي تستخدم بنقل البيانات. ال SI of t equals radical 2e over t cosine omega naught t plus phi I of t. طبعا لاحظ أنه عندنا ال E يمثل symbol energy، وال T capital هو يمثل symbol duration. نعرف احنا نرسل symbols مثل ما أخذنا سابقا. هاي symbol duration تكون إلها يعني time اللي هو حسب بين ال 0 وال T، هذا ال time مالت السيمبل. فالsymbol duration maximum يعني هو ال T capital، يبدي من الصفر الوقت مالته إلى T. طبعا عندنا ال I هنا من 1 إلى M حسب الطريقة ما أرسل. مثل ما نعرف إذا عندنا binary signaling راح يكون عندنا ال M equals 2، لأن يا إما تكون نرسل يا إما السيمبل فقط يحتوي على 1، أو ممكن السيمبل يحتوي على 0 فقط، فتكون عندنا حالتين الآن. الكي يكون 1 هنا لأن عندنا 1 bit نرسلها بالوقت الواحد at a time، والام راح يكون 2 power k اللي هو 2 power 1 ويساوي 2. أوكي، ممكن يكون الام أزيد مثل ما نعرف، ممكن ندز 2 bits الام راح يكون 4 وهكذا. It is noted that the phase phi I of t will have m discrete values. نلاحظ إنه هذا ب I وب m values، فراح الفيز هنا هو اللي يتغير عندنا. إذا هاي الإشارة راح تكون SI of t حسب الفيز. فيز معين راح تكون مثلا الفيز الأول تكون S1 of t، الفيز الثاني تكون S2 of t. ال S1 خلينا نقول of t تمثل ال 1، ال S2 of t تمثل ال 0 وهكذا. So these values الخاصة مالت الفيز اللي نستخرجها من ال M راح تغير بهالصورة حسب ال M. عندنا إيش قد عندنا ال M؟ إذا عندنا binary signals مثل ما قلنا عندنا ال M equals 2، هنا راح يصير phase مثلا phase 1 راح يصير 2 pi 1 over مثلا 1، والثاني 2 pi 2 over 2، وهكذا راح يتغير حسب ال M عدد السيمبلز اللي ممكن نرسلها. For instance for binary PSK، الباينري PSK مختصرة BPSK، ال M equals 2. طبعا in baseband modulation the modulating data signal shifts the phase of the waveform SI of t to one of two states, either 0 or pi
which is يعني 180 degrees. مثل ما هسه تكلمنا سابقا الآن أنه نكون عملية ال waveform ال SI of T اللي هي الكارير راح يتغير الفيز مالته حسب البيانات اللي عندنا. نحن عندنا بيانات معينة ونريد نرسلها، فراح نغير البيانات يعني العفو نغير الفيز حسب البيانات. فممكن يكون 0 or باي، لكن هاي بيا حالة ال BPSK اللي هي ال Binary Phase Shift Keying. راح يكون ممكن 0 اللي مثلا يمثل خلينا نقول 0 بت أو 0 symbol اللي يحتوي على البت 0 only، وممكن يكون باي اللي هو 180 بالنسبة ل 1. خلينا نلاحظ بهاي الويف فورم. هذا مثال على الويف فورم الخاصة بال BPSK. نلاحظ إنها عندنا هاي الويف موجودة، تالي صار عملية abrupt change يعني تغيير مفاجئ بالفيز. فخلينا نقول هذا مثل الزيرو، هذا صار غير فيز 1، هذا رجع نفسه زيرو وهكذا. هاي ذا باينري إذا عندنا 1 or 0 only. ونلاحظ نهاية T قلنا شنو هذا symbol duration. We can represent the signals as vectors or phasors. ممكن نمثلها كفكتور هالصورة، أن تكون السيجنال على شكل vectors. عندنا هنا 2 waves، كل wave يمثل vector، هاي S1 S2. The vector length corresponds to the signal amplitude. الطول مالت الفكتور يمثل الماجنتيود مالت الإشارة بها ماجنتيود. والvector direction corresponds to the signal phase. direction يمثل phase. نلاحظ هنا أنا BPSK مثلا M equals 2 يعني BPSK. نلاحظ إنه عندنا هذا الإشارة الأولى direction، وهاي direction آخر معناته هذا phase وهذا الphase المعاكس 180 درجة بيناتهم. For example, for the M-ary case, the vector direction represents the signal phase relative to the other M-1 signals in the set. معناته هنا الفكتور خلينا نقول ال M أزيد ال M-ary اللي هو خلينا نقول M equals 4. اتجاه الفكتور يمثل ال signal phase اعتمادا على الإشارة القبلة، لأن راح يتغير حسب القبلة. هسه هنا عندنا M equals 2، عندنا هذا الفكتور يمثل السيجنال فيز، وبالنسبة لمن متغير بالنسبة للسابق خلينا نقول هذا الثاني وهذا الأول. هنا عندنا هاي هنا عندنا فيز، هنا صار عندنا فيز 180 درجة. هاي ال M equals 2، هاي ال M equals 1 يعني 2 minus 1، ال 2 minus 1 هاي الأولى. هنا ال M equals أول وحدة من ال M هو كله يساوي 2، لكن السمبل أول هذا السمبل الثاني. فإذا في حالة عندنا أكثر، عندنا 4 مثلا، راح يكون عندنا هنا 1. بالتالي هذا الوراء يعتمد على قبله فيتغير الفيز مالته، وهكذا يتغير الفيز عن الإشارة السابقة أو السمبل السابق. خلينا نجي إلى النوع الآخر اللي هو ال Frequency Shift Keying. In FSK, the modulating data switches between two different carriers, F1 and F2. بالحالة السابقة ال PSK يصير عملية نقل البيانات أو تمثيل البيانات عن طريق إعطاء فيز، مثلا ال1 فيز معين نفس الإشارة، وال0 الفيز الآخر اللي 180 درجة، فرق في حالة ال BPSK. بال FSK نغير بالفريكونسي. So we have مثلا ال1 فد الإشارة بها تردد معين، وال0 تكون الإشارة بتردد آخر. The general analytical expression of FSK modulation is this one. SI of T راح يصير radical 2E over T cosine omega I T plus phi. نلاحظ هنا التغيير صار بالفريكونسي. where the frequency spectrum omega I has M discrete values. يعني من الجاي يتغير الفريكونسي. ذاك عندنا إذا omega 1 راح تصير عندنا S1 omega 2 S2. الإشارة الأولى والثانية. طبعا نعرف الأوميجا تمثل 2 باي F إذا ناخذ الفريكونسي بالهرتز.
ونلاحظ إنه الفيز هنا constant مو مثل PSK، لأن PSK هو الفيز اللي نريد نغيره، هذا الفيز ثابت، التردد اللي نغيره نفس الويف، لكن الفيز نفسه ما نهتم بالفيز، لكن نهتم إن الويف الأولى بها تردد، الويف الأخرى أو الإشارة الأخرى بها تردد آخر. خلينا نلاحظ ال waveform symbol transitions based on frequency changes. نلاحظ إنه السيمبل جاي يتغير قيمه حسب التردد، هذا يمثل symbol، هذا يمثل symbol، هذا يمثل symbol. جاي نلاحظ إنه جاي يتقارب، نعرف إنه إحنا التردد يعتمد أو على التايم، مقلوب التايم أو الفترة الخاصة بالإشارة، لأنه يمثل ال number of cycles per second. فنلاحظ هنا لما تكون أكبر الوقت معناته يعني الفترة أكبر، التردد يكون أقل لأن هو مقلوب التايم، يعني الوقت أقل صارت المسافة بيناتهم أقل، يعني الوقت اللي جاي تاخذ الإشارة أقل معناته التردد هنا أعلى، وهكذا التردد أقل أزيد أزيد. لو نلاحظ الطريقة مال vector representation، خلينا نقول عندنا 3 symbols هنا، راح يكون عندنا 3 vectors متعامدات، each of the mutually perpendicular axes represents a sinusoid with a different frequency. راح يمثل عندنا sinusoid كل vector بتردد مختلف. طبعا هنا عندنا ملاحظة أريد أركز عليها، تلاحظون هنا مكتوب ال m equals 3. هنا ال m equals 3 جاي نوضح إنه فقط الفرق ما بين السيمبلز وكيف إذا تكون إشارات هنا تكون متعامدة. نعرف إحنا الM عادة تكون يا إما 2 يا إما 4 يا إما 8 هكذا، إنه ليش تكون عملية الزيادة بها تكون موجبة، لأن حسب ال number of bits. إذا عندنا بت واحد ال k equals 1 ال m equals 2 power k راح تكون 2. إذا ال k equals 2 يعني 2 bits at a time، ندز مثلا ندز 1 1 1 0 هكذا، راح يكون ال m 2 power 2 تساوي 4. إذا ندز 3 bits 1 1 1 0 0 1 هكذا، راح يصير ال m يساوي 2 power k ويساوي 2 power 3 ويساوي 8 إلى آخره. لكن هنا التوضيح لأنه نريد نوضح الإشارات فقط، إنه كيف إنه كل سيمبل يتغير حسب التردد مالت الويف فورم بالFSK. أيضا هنا أنا جاي أوضح إنه عندنا لو عندنا 3 هنا راح تكون كل واحدة متعامدة على الأخرى بالفكتور. الآن نجي إلى ما يسمى بالأمبليتيود شيفتكينج، النوع الآخر من الديجيتال موديوليشن. ونلاحظ إنه من اسمه يعتمد على الأمبليتيود، مو مثل النوع السابق اللي كان يعتمد على الفريكونسي واللي قبله اللي كان يعتمد على الفيز. ASK is obtained based on switching the carrier wave on and off. راح نتغير الكارير ويف، الإشارة ممكن تكون on مثلا 1 البت 1 وتكون off البت 0، يا إما موجود أكو أمبليتيود أكو قيمة أو ماكو قيمة. The general analytical expression of ASK modulation is this one: SI of t equals radical 2 energy of IT over t cosine omega naught t plus phi. واضح من الإكسبريشن إنه هنا عدد جاي يتغير هو الأمبليتيود بI، معناته 1 to m جاي يتغير ال I discrete values of m. فإذا الأمبليتيود الأولى مثلا تمثل السيجنال الأولى، وعندنا مثلا S2 of t تساوي 2E2 of t over t والتكملة نفسها. هذني ثابتات. لذلك مثلا إذا ننطي المعادلة، من المعادلة مباشرة راح تعرف إنه هذه المعادلة تمثل ال ASK لو PSK لو ال FSK من خلال النظر على إنه وين ال I موجود، هذا ال variable. ال I هنا معناته إحنا جاي نغير بالأمبليتيود، جاي يصير متقطع عندنا حسب ال M اللي عندنا. إذا نغير هنا نحط هنا ال I معناته الفريكونسي جاي يتغير، وإذا نحط هنا ال I معناته الفيز جاي يتغير. Okay, so that's why the amplitude can have m discrete values. خلينا نلاحظ هذا الفيجر الويف
نلاحظ إنه عندنا هنا هاي symbol duration symbol معين، خلينا نقول بالباينري situation عندنا 1 راح ندزه بماجنتيود 0 ماكو أصلا إشارة 0 1 أيضا magnitude. حالة ال vector representation أيضا بالنسبة ل m equals 2 يعني الباينري either symbol 1 أو symbol 0 راح نلاحظ إنه عندنا الإشارة هنا أكو إشارة موجودة اللي هي maximum amplitude، عندنا amplitude موجود، لكن الحالة الثانية ما عندنا، فنلاحظ ما عندنا بعد vector ثاني. ليش؟ لأن هذا يمثل الزيرو. عندنا S1 اللي هو الامبليتيود موجودة، لكن S2 هي صفر بالحقيقة. خلينا نلاحظ هذا الإليستريشن التوضيح الخاص بالإمبلمنتيشن أو الجنريشن، عملية توليد هاي طريقة الديجيتال موديوليشن اللي أخذناها الآن. راح ناخذ ثلاثتين، عندنا ال BPSK، عندنا ال FSK، وعندنا ال ASK. طبعا ال PSK ركزت هنا على ال BPSK عشان نكون أكثر واضحين بهذا المثال. هنا عندنا نلاحظ إذا نجي على BPSK نلاحظ هاي الدائرة المبسطة، لأنه عندنا الإشارة بها تردد هي لازم معين، لكن عندنا مثل ما نقدر نشوف إنه switching للبيانات، يعني لما تجينا الإشارة الكهربائية السيجنال يكون عندنا مثل السويتشنج. إذا خلينا نقول عندنا مثلا 1 راح تعبر هنا الإشارة وهنا السويتش وراح تروح كإشارة معينة. إذا أجى 0 الديتا 0 راح تروح وين الإشارة تعبر السويتشنج، يروح على الجهة اللي بيه الانفرتر. هنا الانفرتر راح يكون بعكس الإشارة، فالإشارة تكون الفيز مالتها معاكس. إذا بحالة ال1 راح تكون الإشارة هنا، بحالة ال0 راح نروح على انفرتر فتكون هاي الإشارة تكون انعكس الفيز وصارت 0، وهكذا التكملة حسب البيانات اللي عندنا ال1 هنا و0 وهكذا. لذلك عندنا انفرتر وهنا عندنا السويتش يتغير، يا إما عندنا 1 ناخذ من هالجهة أو 0 ناخذ من هالجهة اللي هو يكون فيز معاكس 180 degrees، أو ممكن يكون بالعكس الزيرو تكون بهالجهة أو الون بهالجهة حسب الديزاين مالت السيستم مالتنا. ونلاحظ إن الإشارات كلها تكون نفس التردد بيها، ماكو تغيير بالتردد مالتها، هي نفس الإشارة. بحالة ال FSK، ال FSK مثل ما نعرف إنه راح ننطي أيضا إذا بحالة عندنا two symbols 1 or 0 binary situation راح يكون عندنا يا إما تردد معين لل1 وتردد معين لل0. خلينا نقول هذا التردد لل1 ال F1 وهذا التردد لل0 ال F2. فبحالة إذا أجت البيانات 1 راح تكون السويتشنج يكون على هالجهة وراح يعبر البيانات الخاصة بال1. بحالة اللي إجت 0 السمبل راح يكون السويتشنج من هالجهة وراح يعبر السمبل الخاص بالزيرو بتردد معين. أو ممكن يكون لا، يكون ممكن هذا الزيرو تردد الأقل ويكون التردد الأعلى هذا. نلاحظ إنه لما نشوف الويفز الخاصة بال FSK نقدر هذا أيضا نعتبره BFSK مثل ما هذا BPSK BFSK، لأن هو باينري جاي نمثل هنا. نلاحظ إنه عندنا two frequencies two waves، wave معينة تمثل ال1 مثلا هاي، وهاي تمثل ال0 أو بالعكس. حالة ال ASK Amplitude Shift Keying نلاحظ إنه عندنا عملية on off مثل ما قلنا، إنه إذا عندنا amplitude راح يكون عندنا 1، إذا ما عندنا amplitude يعني ماكو value 0 value تمثل الزيرو. الإشارة طبعا أيضا تكون التردد مالتها ثابت، هي نفس الويف. كل ما في الأمر إنه إما نعطي قيمة أو ما ننطي القيمة. لذلك راح يكون عندنا هنا السويتشنج يكون للحالة الأولى اللي هي الإشارة راح تعبر مثل ما بكل الحالات. نلاحظ إن هنا سويتش أكو هاي راح تعبر الإشارة، لكن الحالة الثانية ماكو شي فراح تكون 0. لذلك هاي 1 لما أكو إشارة يكون السويتش هنا إجت قيمة 0 راح أحول السويتش على الجزء بعد تكون هنا القيمة 0، وهكذا. هذا الترتيب اللي راح يكون لل ASK. لذلك لاحظنا طريقة الجنريشن الخاص بال BPSK ال FSK اللي هنا أيضا أخذنا الباينري، وال ASK أيضا باينري situation. كمل إن شاء الله المحاضرة القادمة.